من هاي المواقع، اهم مواقع ممكن تتعرفوا عليها في حياتكم، اكتبوا، مو موجود في السلايدات. اي حدا فيكم بيشتغل في اي مكان. هلا هذا موقع اخباري بيختلف عن موقع عم بيبيعك شيء، صح؟